كلكم رأيتم الفيديو الذي جرى مع جميل الحسن والرجل الإيراني المقعد، لكن صراحة تبين أنه ليس بمقعد والله أعلم. شاهدوا الفيديو الذي جرى بينهم. مالك غدو. ايوه. انا فلسطين، فلسطين يمهو واسرائيل يمهو. فلسطين بريئة منكم. فلسطين يمهو. وكان جمهورية الإسلامية القدسية. بشرتهم أننا قد سيطرنا عليكم. يا اخوان، غالبية الناس عم بيقولوا انه هذا ما مقعد، هذا الايراني ما مقعد، هذا الايراني عم بيقولوا انه قائد الحرس الثوري الايراني. شوفوا الفرق بين الصورة قبل وشوفوا الفرق بين الصورة الآن، ما في فرق ابدا. في هون علامة وإشارة واضحة 100% انه هو نفسه. يعني بتمنى منكم جميعا شاركوا المقطع، شاركوا المقطع على اوسع نطاق مشان نمسكه قبل ما ينهزم، لانه قلبي محسسني بدي يفركها على ايران، عم يستنى الطيارة بده يروح ينهزم على ايران. ان شاء الله بيقع في قبضة الجيش العربي السوري، ان شاء الله بيقع في قبضة الثوار الاحرار قبل ما ينهزم يفقسها على ايران. طلع هو قائد الحرس الثوري الايراني. يا لطيف، يعني قائد الحرس الثوري الايراني طلع ومسوي حاله مقعد على كرسي، يعني عاجز مسوي حاله. حسبنا الله ونعم الوكيل. عمموا هذا المقطع على اوسع نطاق، شاركوا هذا المقطع على اوسع نطاق مشان ينمسك قبل ما يفقسها على ايران. وساعة بيستنى طيارة، بده يستنى طيارة. حسبنا الله ونعم الوكيل.